في يوم من أيام الصيف كانت الشمس سخنة قوي، وسيمبا المصري كان بيدور على أعشاب للفيلة الصغيرة اللي تعبانة. وهو ماشي لقى ورق أصفر قديم وبيلمع تحت الرمل. مد سيمبا إيده ومسح التراب، لقاها خريطة فرعونية عليها رمز عين حورس وسهم بيشاور لمكان مكتوب عليه غرفة الأسرار ومفتاح الشجاعة. زازو الطائر الأزرق الحكيم قال: إياك يا سيمبا، الحاجات دي خطر. رد سيمبا وقال: هنشوف يا زازو، المؤامرة بتناديني. لكن مين كان بيراقبهم من بعيد؟ سكار الشرير كان مستخبي وبيقول بصوت ماكر: مفتاح الشجاعة هو اللي هيخليني أقوى من الكل، ولازم أخده قبل سيمبا. سكار جري بهدوء ناحية الصحراء، وسيمبا وزازو اتبعوا الخريطة، وبعدين وصلوا لممر صخري، وفجأة الباب الحجري اتفتح. سيمبا قال: يا نهار أبيض، ده المكان دوت قديم قوي. وزازو قال بقلق: أنا مش مرتاح، الريح هنا مش مطمناني. ودخلوا بعدها المعبد، لكن سمعوا صوت ضحكة خبيثة. ها اتأخرت يا سيمبا، المفتاح ده ليا مش ليك. ولقوا قدامهم 3 ممرات: ممر القوة، ممر السرعة، وممر القلب. سكار قال بسرعة: أكيد القوة هي المفتاح. وبعدها جري بكل غرور. زازو قال: كده هيغلط كالعادة. رد سيمبا وقال: أنا عارف البطل الحقيقي قلبه طيب. ودخلوا ممر القلب، وفي الممر شافوا لغز مكتوب على حجر كبير: من يساعد غيره يجد الطريق، ومن يفكر في نفسه يضل. وفجأة ظهر قدامهم قنفذ صغير واقع في حفرة. زازو قال: أكيد دي جزء من اللغز. سيمبا نط وساعد القنفذ، ولما خرج الحفرة اختفت والحيطان نورت ذهب. ولقوا صندوق حجري جواه جعران ذهبي منقوش عليه: قلبك هو كنزك. زازو قال بانبهار: ياه، ده الجعران الحقيقي. وفجأة الممر اتهز، وظهر سكار من ممر القوة، جسده كله تراب وخدوش، وبيقول بغضب: المكان ده فخ، القوة ما نفعتش. رد سيمبا وقال: المفتاح مش للسيطرة يا سكار، ده للخير. لو عايز تتعلم تعالى معانا. سكار اتفاجئ، ما هو محدش عرض عليه المساعدة قبل كده، وساعتها حس بالخجل وقال: أنا ورد زازو بخفة دم وقال له: أيوة افتح، بس من غير شر المرة دي. وسيمبا قال له: تعالى الخروج من هنا. وخرجوا كلهم من المعبد ورجعوا للغابة، وسيمبا معاه الجعران الذهبي والحيوانات كلها مستنياهم. زازو قال بفخر: سيمبا المصري حل اللغز وأنقذ سكار كمان. ابتسم سيمبا وقال: الشجاعة مش إنك تواجه الخطر، الشجاعة إنك تمد إيدك حتى اللي كان ضدك. وبكده
تكون حلقة النهاردة خلصت، بس فهمنا منها إن القلب الطيب أقوى من أي كنز، واللي يساعد غيره يكسب نفسه.